السلام عليكم، مرحبا بكم معايا البنات في قناتي، قناة حيل وافكار سلمى، تروك استوس ايدي دو سلمى. دونك فوالا البنات، اليوم رانا لافي تاع العيد، بلوتو تاع رمضان ان شاء الله. لافي تاع رمضان، غدوه ان شاء الله رمضان، باذن الله ان شاء الله تصوموا بالصحه ولهنا، وراهي 12 تاع الليل. دونك فوالا اليوم راجلي شرالي لي زيبيس. على كل حال انا لي زيبيس ماشي معرفه نشريهم هكذا، وماشي معرفه نشريهم هكذا تاع الكيلو كامل، معرفه نوصي صراحه ويجيبوهم لي من برج بوعراريج. يعني يجيبوا لي زيبيس ما شاء الله، دي زيبيس تاع الصح وفيهم ريحه لي بيس تاع الصح، يعني دي زيبيس جدد. فوالا كيما هاد المرض، رانا مع هذا المرض تاع كورونا، ان شاء الله ربي يرفع هاد الوباء وهاد المرض علينا. تحتمت الناس ما تخرجش، ما تحلش الحوانت، الناس ما تروح للبرج. هاد الناس اللي نعرفهم ما قدروش يجيبوا لي، ما مليهم وما شراوش. المهم اليوم راجلي راح قضى ان بو بارتو وشرا لي هاد لي زيبيس. وين شريت هاد لي زيبيس سيدي علي؟ مقطع خير. شراهم في مقطع خيره، راح قضى شويه. المهم انا كي شفت لي زيبيس هادوما ما فرحتش بيهم قد ما فرحت بالفلفل الكحل. ديجا كي شفت الفلفل العكري، راهو هنايا، هذا هو الفلفل العكري. شفت الفلفل العكري، هاوليك حلهولي الفلفل العكري. نورمالمون ماشي هذه هي لا كولور تاعو، ماشي هذا هو قلت لي، هذا ليك هذا كلاع. هذا راس الحانوت، راس الحانوت مليح. هذا فلفل عكري. انا ماشي معرفه نشري فلفل عكري بهاد لا كولور. هذا فلفل حلو ماشي فلفل عكري، هاوليك الفلفل الفلفل العكري. الاحمر. المهم هذا فلفل حلو، هذا فلفل عكري. فلفل عكري جاي رايح للاورانج. قلت لكم راس الحانوت ديجا كي شفتو مع الاول، راس الحانوت ما عجبنيش. قلت له انا جامي في حياتي شريت في راس الحانوت بهاد لا كولور. شوفوا راس الحانوت تاعهم كيفاش عامل، وما فيش يعني ريحه راس الحانوت كامل. راس الحانوت لا كولور تاعو ماشي مليحه، ما عجبتنيش كي شميتو. ماشي ريحه راس الحانوت فيه، هاوليك، وما فيه حتى ريحه تاع راس الحانوت. شوفوا المهم واش ديكوفريت انا فلفل الكحل فرحت به. قلت لكم باسكو هاد لي ديرني طون راني نشري فيه بزاف حار او بوين. ولادي كي نطيب الماكله يقولوا لي ماما الماكله حاره، وسي فغي الماكله تجي حاره. وقلت واقيلا راني نغلط، راني ندير فيه فلفل حار ومانيش ندير في العكري. اون فان كونت سيتي الفلفل الكحل. كي شفت الفلفل الكحل فرحت به ما تقدروش تصوروا شحال. الحاجه الاولى اللي درتها رحت دقتو. كي دقتو يا البنات ما تامنوش، دقتو تراب. هذا ماشي فلفل الكحل، هذا تراب. شوفوا الرمل مخلط بالتراب، شللو تشوفي، شوفوا ريحه التراب، يعني فيه تراب. شوفوا تراب كحل، ما كانش ريحه تاع فلفل الكحل والو، ريحه التراب. شللو تراب مخلط بالرمل، وصح كي شللناه شفناه باللي صح تراب. شوفوا تراب، يعني يا سبحان الله حجر. شوفوا حجر، ما فيش ريحه فلفل الكحل. يعني حسبي الله ونعم الوكيل، ماشي حق عليهم. يعني ربي على بها جو، ربي اعطانا هاد المرض. كرويه كيف بون. هذا فلفل الكحل هكذا، ما فيش فلفل الكحل تراب. هذا كمون كرويه، هذه كرويه. استغفر الله يا ربي. كي شميتها قلت واقيلا خلطوها انا حاشاكم بالشمه، والله غير تقول شي شمه هذه ماشي كرويه. ولا غير تقول شي كرويه ومخلطه بالتراب. فيها شويه كرويه معمره بالتراب. شوفوا ماشي تراب، سيمان. شوفوا وقت لك حتى فيه سيمان. شوفوا تراب. شوفوا صح سيمان. ها يقولوا لي دوكا ماشي حق عليهم على بها. شوفوا ربي عطانا هذا المرض باش الانسان يولي للطريق ولا راهو غلط، باش الانسان كيما يقول لك يطلب يغفر لربي ويقولوا يا ربي اسمح لي ولا غلط ولا لا. بصح حنا رانا نشوفوا بلي هاد العباد زادوا هاجوا حبوا يترفهوا في نهار. زيدي هذا فلفل الكحل، هذه الكرويه، هذا راس الحانوت، وهذا فلفل حلو.
وهذا الكمون. صراحة كي شفت الفلفل الكحل هكذا والكروية ما نكذبش عليكم قلبي هرب من هاد لي زيبيس، وراني حنرميهم في بدون الزبل، مانيش حنستعملهم حاشاكم. انا نقول لكم يا البنات ونوصيكم ولا راكم رايحين تكونوا في الطريق ولا ما على باليش تروحوا تجوزوا من هذوك الجوايه تاع مقطع خيره اللي يبيعوا لي زيبيس هذوك اللي كاين غاشي عندهم ساكن، قال لك ناس كبار يشروا ويعاودوا ولا شان ما تشروش من عندهم. اشرو جو بريفير نشري هذوك تاع لي ساشي تاع لي سوبيراتي راهم يتباعوا. لا مولاتي لا مولاتي فوالا جبدت لكم كاينين تماتي. نشري هادوما اللي مارفين ديبانيو بهم تاع لي سوبيرات هادوك ولا هادوما. انا بور ما كنت نقول هادو ملاح، هادوما نديرهم ملاح. نشري هادوما تاع لي ساشي. شديت تشوف التليفون جبدهم. جو بريفير نشري تاع الساشيات وما نزيدش نشري هادوما. En tous les cas, c'est la dernière fois اللي نشريهم. الزيارة كان عندي شوية من قبل. فوالا. بريفير نشري هادوما هادوك ديباني بهم معليش كيكونوا عندي بصح ما نزيدش نشري هادوما سي بون. دونك سي لا بروميير اي لا ديرنيير فوا اللي نشريهم. و اون تو لي كا حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. كيما يقول لك عواشر ورمضان نورمالمون يديروا حاجه مليحه وحاجه تاع خير، و ما على باليش انايا يديروا حاجه مليحه تاع خير. رانا في العواشر بيبان سما محلولين، العبد يرجع للطريق يسقم روحه يسقم حوالو يطلب السمح من الناس ولا هو غلط باش العبد يولي للطريق. هما لا يزيدوا يغلطوا مع الناس ويزيدوا علاش تبيع في التراب للناس وعلاش يتسمى دوكاتيك هذا انا نروح نوكل ولادي التراب. نروح نوكل ولادي حاشاكم الشمه ناكلوا الشمه حنايا حاش الناس. اي عيب عليهم ماشي حق عليهم، ماشي حق عليهم عيب عليهم. هذا هو المرض. من يجي كورونا من يجي هاد الامراض اللي ما نعرفوهاش اللي جامي سمعنا بها غير من هاد الشيء. من على بالينا واش دار هنا التراب الرمل حاشاكم الشمه بالك هذا بريك مرحي على بالناش شام يديروا لنا. الوغ من الاحسن نقول لكم من الفوق اشروا دي زيبيس حب، اشروا دي زيبيس حب وانتوما رحيوهم وحدكم في الدار باش تعرفوا روحكم واش راكو تاكلوا وتعرفوا روحكم واش راكو ديروا في ماكلتكم. باسكو حاش الناس هذا الزبل هادو ماشي دي زيبيس. باسكو الله غالب الوقت هذا والمرض هذا هو اللي وصلنا نشروا هذا الشيء، هو اللي وصلنا نكونوا هكا مزروبين. كاين ناس اللي ما قدرتش كامل، كاين ناس شرات واش قدرت باسكو لا بلوبار دو طون كامل سي دي كوميرسون. كاين يجيب قوت نهارو كيما يقول لك، وكاين يا مغلوقين ما راهمش يخدموا. يتسمى هذاك الانسان ما يلحقش مام باش يشري. علاش هذاك الدور ما يجي يجيبو باش يشري داك دي بيس ولا ما يجي يشري هذيك اللقمه باش انت تدغلو وتخدعو. او حرام عليك سورتو في عواشر كيما هادو. حرام ربي ما يحبهاش الانسان وربي ما يحبهاش، ولا سمح لك الانسان وربي ما يسامحكش ني دنيا ني اخره. دونك فوالا البنات هذه هي لا فيديو، كانت فيديو خفيفه وظريفه معاكم. ديروا حذركم وان شاء الله رمضان هذا ينعاد علينا بالصحه والهنا. ان شاء الله صحه رمضانكم والعقوبه للعام الجاي، وما تبدروش طيبوا قيسكم وما طيبوش بزياده وتخلوا الماكله هذيك تبات الغد من داك. كيما يقول لك رمضان كيما كامل الايام، طيبوا حاجه قليله اللي تشبعوا بها. كيما يقولوا شريبه جواز خفيف شريده، والحمد لله وكل عام مبارك ان شاء الله. وان شاء الله ربي يرفد علينا هاد البلا، امين يا رب العالمين. يرفد علينا هذا الوباء وان شاء الله يشفي المؤمنين والمؤمنات اجمعين يا رب العالمين. ونقول لكم يا البنات اشتركوا في قناتي، ديروا لي جيم وديروا لي ابوني، وان شاء الله تستناو الكثير من الفيديوهات. وان شاء الله يا ربي يخليكم في رعاية الله وحفظه. الى اللقاء، تصبحوا بخير.